everyone, this is your English teacher Mrs. Khiyar. Hope you're doing well. Let's see another grammatical lesson في درس آخر من دروس قواعد النحو ونفهموه bien إن شاء الله. C'est une leçon très simple malgré que plusieurs élèves يشوفوها compliquée, mais non, c'est très simple. لازم نتبعوا برك القواعد ديالها. الدرس تاع اليوم هو wish ولا if only. On peut dire wish et on peut dire if only, c'est la même chose. وش معناتها wish؟ wish يقدر يجي في 3 مواضع. يقدر يجي في الباسي الوش دولو نسميوه regret اللي هو الندم. في الباسي هي regret ندم، حاجة ندمت عليها au passé. wish in the present راح يولي wish اللي هو أمنية تتمناها في الحاضر. and we have future wish اللي هي أمنية في المستقبل. ديروا في بالكم باللي عندنا 3 فورم للتعبير عن الوش، للتعبير عن التمني. في الماضي راح يولي التمني هذاك يولي ندم، نعبروا على ندم. او بريزون يولي يقع التمني أمنية نتمناها الآن. future أمنية في المستقبل. كيفاش راح تجي القاعدة تاع هذه wish if only؟ le sujet subject plus wish plus subject. attention هنايا لازم ديروا في بالكم باللي le sujet wish راح تجي entre deux sujets. ça dépend le sujet كيفاش راح يكون هنا وهنا. يقدر يكون نفس le sujet، يقدر يتبدل. if only par contre non، راح تكون وحدها، ما يكونش قبلها un sujet. راح تكون if only plus directement the subject. دونك هذه هي الحاجة الأولى اللي لازم نعرفوها. الحاجة الثانية اللي لازم نعرفوها أنه كي نعبروا على ندم في الباسي نقولوا ندمت اللي سافرت لهذاك البلد العام اللي فات. في الأمنية في الباسي هي الندم، ندموا على حاجة. راح نستعملوا the past perfect. وشنو هو the past perfect؟ هو had plus past participle le verbe in the past participle هضرنا عليهم ديجا. ولا had not تكون positive، تقدر تكون negative plus verb past participle. باش نهضروا على أمنية في الحاضر le verbe اللي رانا نتمناو به، فاش نحطوه in the past simple. وزيماجيني حاجة نتمناوها دركا بصح le verbe نحطوه au passé. passé simple. وشنو هو passé simple؟ هو le verbe plus ed ولا did not plus le verbe à l'infinitif. sinon كي يكونوا irregular verbs أفعال غير منتظمة كيما to eat to bring to buy to think راح نروح نشوفوا لا ليست. عندنا الحالة الثالثة اللي هي the future. le future par contre عنده 2 قواعد. القاعدة الأولى وش تقول لنا كي يكون عندنا I ولا we ونتمناو حاجة في المستقبل راح دايما نستعملو قبل ال I والوي نستعملو could plus le verbe à l'infinitif. وكي يكونوا عندنا she he it et they et bien sûr you 5 راح نستعملو would plus le verbe à l'infinitif. كاين 3 قواعد. القاعدة الأولى هي past في الباسي ندم راح نستعملو le verbe past perfect. أمنية في الحاضر راح نستعملو le verbe past simple. أمنية في المستقبل راح نستعملو الcould ولا الwould. كي يكون عندنا كما قلنا هنا les pronoms personnels يتبدلوا. نقدروا نزيدوا une autre règle هي نقولوا عليها رقم 4. راح نقولوا to be in the present wish. وش معناتها؟ حاجة تتمناها ولا تتمنى تكونها ولا تتمنى غيرك يكونها في le présent. احنا قلنا present wish وش راح يولي
past simple. نعطو un exemple. Sujet wish. Sujet I wish she راني نتمنى كون جات. هنا نقولو to be وبعد نصرفوها I wish she to be my friend. راني نتمنى كون جات زميلتي. هنا واش راح يولي to be؟ نتوما تقولوا لي to be past تاعو هو was bien sûr. ماشي I wish she is. no. I wish she was my friend. بصح هنا نقول لكم بلي was غلطة. علاش؟ باسكو مع الويش to be راح يولي مع كامل الضمائر were. هنا واش نقولوا I wish she were my friend. اوكي في الامتحان راح يطيح لكم سو جور دو فراز، يعطي لكم هاد النوعيه من الجمل. لازم تعرفوا زوج امور. الحاجه الاولى لازم تعرفوا القاعده تاعكم كي يكون لو فيرب او باسي واش يولي الوش تاعو، البريزنت واش يولي، لو فيوتور واش يولي. والحاجه الثانيه اللي لازم تعرفوها هي انه الجمله كي يعطي لكم لو فيرب in the negative form راح ترجعوه positive form. لو فيرب يولي positive مع الوش. وكي يكون لو فيرب positive هنايا عندنا positive معناش نشوفو not قبلها، راح لو فيرب في الوش يولي negative. هاد الامر لازم ديروه في بالكم. positive verb يولي negative، negative verb يولي positive مع الوش bien sûr. نشوفوا l'exemple هنايا باش نفهمو. I regret people don't respect the laws. هنا الحاجة الأولى اللي لازم نشوفوها le verb فاش راهو au présent don't. ياك على بالنا بلي don't هي the negative form in the present don't ولا doesn't. هنا le verb راهو negative donc مع الوش راح يولي positive. donc I wish people le verbe يولي positive mais وش من le temps bien sûr past. I wish people respected. le passé تاع respect هو respected فعل منتظم regular verb. the laws راني نتمنى كل الناس تحترم القوانين. I regret he is corrupt. I wish donc هنا عندنا الحاجة الأولى نشوفوها لو فيرب راهو au présent. كي يكون لو فيرب au présent مع وش يولي past simple. حاجة الثانية لو فيرب راهو positive في الوش يولي العكس negative. في وش ونحكموا لو سوجي اللي هو he حطوه هنا I wish he. وشنو هو الباست simple تاع is؟ هو was. I wish he was not corrupt. la négation تاع was هي was not. بصح عندنا حاجة هنايا، حاجة راهي غلطة اللي هي قلنا كما قلنا من قبل was مع الوش ما ça n'existe pas. donc واش نحطو were. I wish he were not corrupt. راني نتمنى كون ما جاش إنسان فاسد. I regret the government. شوفوا دايما يبداو في le présent I regret the government neglect the citizens. هنايا le verbe الحاجة الأولى نشوفوه راهو toujours au présent و la deuxième chose اللي نشوفوها راهو positive donc مع الوش راح يولي negative. I wish le sujet وشنو هو the government. neglect très bien. وشنو هي la négation تاع le passé simple؟ la négation تاع le passé simple هي did not مع جميع الضمائر. the government did not plus le verbe à l'infinitif neglect the citizens. نقدروا نعوضوا I wish if only bien sûr. أنا نتمنى الحكومة لو أعطت أهمية للشعب، ولا if only the government did not neglect
the citizens. I regret he stole money. هنايا لو verb تاعنا فاش راهو in the past simple. donc attention, in the past simple واش قلنا كي يكون لو verb au passé واش راح يولي past perfect اللي هو had verb past participle ولا had not verb past participle. donc هنايا الحاجه الثانيه لو verb راهو positive واش راح يولي مع الوش راح يولي negative. très bien. donc I regret he stole money. I wish le sujet وشنو هو he يهبط هنا. I wish he négation تاع stole in the past perfect وشنو هي had not verb past participle. donc I wish he had not stolen past participle تاع stole ولا نقولوا to steal يسرق stole past simple stolen past participle. money. attention les verbes لازم تكون I regret people didn't respect the laws. la même chose هنا نديرو. شوفوا le verbe فاش راهو le verbe راهو in the past simple. وكي يكون le verbe in the past simple واش راح يولي الأمنية راح تولي past perfect. très bien. هذه الأولى خلاص. le verbe فاش راهو في la forme négative. donc واش راح يولي في الوش راح يولي positive bien sûr. I wish وراه لو سوجي هنا people يهبط هنا didn't respect وشنو هو past perfect تاع didn't respect in the positive form had respected. هذا هو past perfect the laws. هنا ما راحش نحطوا القاعده هذيك تاع بوزيتيف يولي نيجاتيف والنيجاتيف يولي بوزيتيف. نو هنايا رانا نهضروا على لو فيوتور امنيه نتمناوها تولي ولا تتحقق in the future. دونك هنا واش نقولوا I wish I could. عندنا I نحطوا could plus le verbe stem ولا le verbe à l'infinitif in a respectful society. soi-disant هنا عطاولنا I wish this society. واش نفهموا هنا نفهموا بلي راني نتمنى باش المجتمع واش يدير يولي respectful. دونك هنا the society واش راه لو برونون بيرسونيل تاعها راهو it. اي مع it واش نحطو could نو ما نحطوش could راح نحطو would. فوالا it would. I wish the society would وشنو هي would be ولا become c'est la même chose respectful. تصبح the government will listen to its citizens. وهنا يحطولنا I wish ما عطاوناش I regret. هنايا ما بداوناش كيما هنا اني نتحسر. هنا ديريكتومون قالونا the government will listen to its citizens. واش راني نتمنى انا راني نتمنى هنا ما نديروش القاعده تاع بوزيتيف يولي نيجاتيف والنيجاتيف يولي بوزيتيف باسكو رانا نهضروا على لو فيوتور ما عندناش I regret. كيما نشوفوش I regret نديرو ديريكتومون لو فيوتور. هنا واش نتمنى I wish الحكومه تولي تسمع للمواطنين. دونك I wish نهبطو هنا لو سوجي the government. تقدر هنا لو سوجي يكون she he it she wishes he wishes they wish. هنايا I wish the government باش نعوضوها هنا رانا راح نحطو لو فيوتور قلنا خلاص تفاهمنا نحطو لو فيوتور. the government راح نعوضوها it bien sûr. the government I wish the government would كي يكون عندنا it راح نحطو في المستقبل would
et plus le verbe à l'infinitif would listen يسمع to the citizens. هنا تقدروا تلقاو will، تقدروا تلقاو can، may، should ولا must. كي تصيبوا وحده في هادو راح تحطوا الوش ديريكتومون مع le futur.